الأصل أنه لا يصلي، لكن استحى من الناس ثم قام فصلى، فهذا لم يعمل العمل لله عز وجل. الأمر الثاني هو متابعة النبي صلى الله عليه وسلم، وهي أن تفعل كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، لا تتجاوز من ذلك شيئا. وقد جاء بعض المبتدعة يسأل أحد أهل العلم يقول: أرأيت إذا صليت لله 5، يعني صلاة الظهر هي 4، قال: رأيت لو صليت صلاة الظهر 5 أترى الله عز وجل يعذبني بركعة ركعت فيها له وسجدت له وذكرت كلامه وسبحته وعظمته؟ يقول هذا السائل لذلك العالم وهو من المبتدعة، يعني ليش الله يعذبني إذا صليت الظهر 5؟ أنا أبغى أصلي 5، أبغى أزيد ركعة، الركعة هذه أقرأ فيها قرآن وأقول سبحان ربي العظيم سبحان ربي الأعلى، أتراه يعذبني؟ قال: لا يعذبك على ركوعك وسجودك وقراءتك للقرآن، ولكن يعذبك لأنك خالفت النبي صلى الله عليه وسلم. والله يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ومعنى آمنت بالله ثم استقم لا بد أن يكون العمل خالصا لله، وأيضا على نهج محمد صلى الله عليه وسلم. ويستفاد من هذا الحديث أنه ينبغي للإنسان إذا قام بعمل أن يشعر بأنه قام به لله، وأن يقوم به بالله، وأن يقوم به في الله، وذلك مأخوذا من قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين.